السلامة، مرحبا بكم احباب وسيموس معنا في فيديو جديد وفي réaction جديدة. واليوم كيف كيف باش نزوروا مكان جديد، باش نعملوا réaction جديدة على بلاصة جديدة في الشقيقة الجزائر. وباش تكون يا الاحباب ال réaction نتاع اليوم على مطار الجزائر الدولي، باش نهزكم معايا وباش نعملوا عليه réaction وباش نكتشفوه مع بعضنا. علاش لا، ينجم يكون هو المطار اللي bien sûr باش نهبط فيه كي نمشي نزور الجزائر، ولا ما نعرفش، ممكن نمشي بال train، ممكن نمشي بال train اللي يربط تونس والجزائر، الله اعلم. هكاك كل الايام من بعد هي اللي تحكم. donc اليوم باش نكملوا ال réaction نتاعنا على المطار المزيان، نكتشفوه مع بعضنا. اهم حاجة الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس، نشر القناه، ما تنسوش الحاجة هذيا. ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم، وخليوا لي bien sûr في التعليقات شنو البلاصة اللي تحبوا نكتشفوها مع بعضنا، خاطر ديما راهو راي المتابعين نتاعي اللي تبعوا فيا من المناطق الكل، من تونس، من الجزائر، من المغرب ولا من العرب الكل، راني يهمني برشا. خليوا لي وين تحب نهزكم مرة جاية في ال vlog الجاي، شنو هو ال réaction الجاي تحب تكون. Bien sûr يا الجزائر، حتى راني ماشي البلدان الاخرين، راني نكمل الجزائر ننطلق البلدان الاخرين. خليكم تتبعوا. والفيديو هذا يا جماعة جينا من قناة خونا محمد مغلاوي، كما تشوفوا القناه، هو صاحب الاصلي نتاع الفيديو اللي باش نعملوا عليه ال réaction هذا. كيف كيف باش نخلي لكم رابط القناة نتاعو في صندوق الوصف، امشيوا اعملوا اشتراك في قناته. كيف كيف مرحبا بكم عندي ومرحبا بكم عنده زاده. ونمشيو الفيديو نتاعنا اللي باش نعملوا عليه réaction وباش نشوفوه مع بعضنا، وهذا هو المطار. نبداو الفيديو نتاعنا. donc هذا هو الفيديو، والمطار من برا مزيان، الخضار كما تشوفوا، ال gazon. هو المطار مش كبير برشا اما مزيان. المطار هذا الجزائر الدولي كما تشوفوا فيه منظم. هذا البداية متاعو من برا، هذايا من برا، معناها من برا وين ال parking، وين المدخل متاع الناس المسافرين يعني. هذا هو المدخل متاع المطار الجزائر الدولي يا جماعة. مزيان من برا، مزيان. نغزر كيفاش مغطيه البلار من برا، حتى هكا ال design متاعو مزيان. القنطرة الإشهار هذا، نتعداو الإشهار. كيما تشوفوا مزيان من برا، هاكم تشوفوا في النخل وفي الاشجار، في ال gazon، اما يعتبر فارغ. ما نعرفش علاش هذا في وسط الموسم، ما نعرفش، يعتبر توا حسب ما نشوف انا فارغ. donc من هنا من لو الذهاب والوصول، الذهاب والوصول. هذا هو مدخل المطار، هذا هو مدخل المطار، هذا هو المدخل المطار. مزيان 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 مزيان. جماعة متخبين تحت القنطرة على خاطر شمس. الدنيا سخونة ظهر فيها. هذا مطار الجزائر الدولي. هذاك هو قناة خونا محمد مغلاوي. هذا هو المطار، هذا هو المطار. نقدموا الفيديو شوية، نقدموا شوية الفيديو وندخلكم للمطار الداخل، ندخلكم شوية للمطار الداخل. donc هذا مزيان مزيان مزيان. ما نعرفش قداش طاقة الاستيعاب نتاعو، قداش الحق ما عنديش فكرة قداش زاد يجيوه سياح ولا يدخل معناها كل في العام. مثال اذا كان نقصدني معلومة اعطيوني انتم المعلومات الكل يا جماعة. اما مزيان، مطار مزيان. الجزائر ما شاء الله بالحق عندها infrastructure روعة، بنية تحتية مزيانة برشا يا جماعة. من المترو الأنفاق، من القطارات، من الطرقات السريعة، من الأنفاق متاع السيارات، يعني الأنفاق السريعة، يعني عندها ما شاء الله ما شاء الله متنوعة متنوعة، وكل بلاصة تختلف عن الأخرى. الجزائر العاصمة مش كيما وهران، مش كيما قسطنطينة. قسطنطينة زاد عندي عليها فيديو إن شاء الله، وكل مدينة الجسور المعلقة المزيانة إن شاء الله يا ربي باش نعمل عليها محتوى. هذايا هاو جمهور، هاو جمهور هذا جا، ما نعرفش شنو الفريق، اكتبوا لي في التعليقات شنو. خلينا نوقف الفيديو. شنو هو الفريق هذايا اللي بالاحمر والاسود؟ يعني شكون الفريق هذايا؟ هنا دخلنا للمطار. واو واو، مزيان من داخل، مزيان المطار من داخل، ما عندك ما تحكي فيه، مزيان منظم. كما قلت لكم ماهوش كبير برشا، اما مطار محترم، مطار محترم منظم تحفون. ذكرني نحن زاد في تونس مطار تونس كرتاج، صحيح دولي لكن ناقص ناقص ناقص، مش كبير برشا وناقص معناها تنظيم وكل. عندنا المطار المزيان زاد في تونس اللي هو مطار نفيذة حمامات، عندنا مزيان. donc حسيته فرد كبر هو والمطار هذا، فرد كبر هو والمطار. عندهم وريدو زاد كيف كيف، عندنا وريدو منظم ومنظم. الصحافة كالعادة، الصحافة. donc هذا هنا جماعة اللي ينتظروا هذوما معناها نتاع الوصول. كما تشوف ديما تلقى الوصول اللوطة والذهاب الفوق، هذا في كل مطار تقريبا، الوصول اللوطة والذهاب الفوق، هذه معمول بها في كل مطار. الأكثرية هكا تلقى أكيد اللوطة الزوز مع بعضهم، لكن أكثرية المطارات معناها إذا كانوا يكونوا كبار معناها الكل تلقى الوصول اللوطة والذهاب الفوق. donc ما شاء الله هما برشا يستناو. راكم تشوفوا فيه الدروج الكهربائي، فيه نتاع استنى كيما تشوفوا فيها زاد نتاع المكيف، مكيف معناها من كيما متطور، التكييف نتاعو متطور، المقاييس معناها متطورة بالكدا، مقاييس عالمية معناها نتاع المطار، مش كبير اما معناها مقاييس عالمية. الجزائر يا جماعة، الجزائر نكتشفوا فيها، لا حلو والله حلو. هاكو باش يهزنا الفوق تويكا باش نطلعوا للمنطقة نتاع الذهاب، normalement نتاع الذهاب. نظيف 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 بالكدا بالكدا زاد. الفوق التسجيل والذهاب، هاك كيما قلت لكم القنطرة اللي من غاديك هذيك نتاع اللي باش يجي ويمشي للذهاب منظم. من هنا هاكم ريتهم شفتوهم، هاكم هذاكم نتاع التسجيل كيما قلت لكم، الفوق الذهاب واللوطة الوصول. donc نكملوا حتى الفوق كبير ما عندك. واو واو واو، لا لا هذيك ال partie نتاع الوصول بركة. هو ما شاء الله شوفوا كيفاش كبير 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 والله ما شاء الله. لا حلو هذا الذهاب منظم برجولية والله ما شاء الله ما شاء الله. الجزائر قداش قاعدة بالحق، الجزائر دولة يا جماعة راهي في افريقيا متطورة، راهي دولة متطورة. محلاه ومنظم. انا كي شفت المطار هذايا صدقوني والله العظيم لا مبالغه لا حتى شيء، راهو كيف كيف المطار، البنية التحتية والمطار والمقاييس نتاع المطار راهي تنافس دول اوروبية، راهي عندنا خير من 1000 مرة من دول الاوروبية، راهي مطار منظم، ما تقولوليش لا. ما شاء الله. انا بالحق ديما نقول معناها نكتشفوا بلداننا العربية، عندنا برشا حاجات مزيانه، عندنا برشا برشا. خلينا نوقف فيديو ساعة ونحكي، عندنا برشا هكا بلايص مزيانين، عندنا في الجزائر، في المغرب، في ليبيا، في عندنا ما تشوف، عندنا بالحق ما تشوف، ما نحكيوش معناها زاد الاردن، مصر، الكلها تمشي. اكتشف في البلدان العربية، اكتشف بلادك قبل bien sûr، وبعد اكتشف البلدان العربية. ما شاء الله حلو. وهذا هو المطار يا جماعة، هذا هو المطار الجزائر الدولي، مطار الجزائر يا جماعة. حلو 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 حلو، ما عندك ما تحكي، ما عندك ما تحكي، ما عندك ما تحكي، مطار مزيان. وصلنا للنهاية متاع الفيديو متاعنا وال réaction متاعنا على مطار الجزائر الدولي، اللي كان ليا بالنسبة ليا اكتشاف يا جماعه. مطار ياسر مزيان، عنده مقاييس عالميه، مطار متطور، مش كبير لكن متطور ومزيان ومنظم. عجبني برشا، حتى كيفاش معناها النظافة نتاعو بالحق عجبتني على الاخر، ما شاء الله. كل مرة نكتشف حاجة جديدة في الجزائر، وكل مرة تخليني نحب نمشي نكتشف الجزائر ونزورها على ارض الواقع ان شاء الله يا ربي، هذاك بالطبيعه. ميرسي يا جماعة على المتابعة نتاعكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة ونشر القناة وال like ال like ال like ال like للفيديو. merci beaucoup، نشوفكم ان شاء الله في réaction جديده، في فيديو جديد. bye.